يا اسير وانت اسير لك. حشوه. صباحكم مبروك الخوت، تحياتي لكم. كما تشوفوا العنوان، اليوم راح نتواجدوا في السوق خميس العطاويه باقليم قلعه السراغنه، تاريخ 18/4/2024. اجي تسوقوا معايا وتشوفوا الاثمنه، ومرحبا بالاخوان واللي دخل عندنا يبارطاجي هذا ال live باش ال live يطلع. كمال، شحال الثمن خويا الله يحفظك؟ الثمن شحال السي عبد الحميد؟ سيدي عطينا 92. اثنين. ايوا كنبيعوا بها. هي الفرادي. اللهم بارك تبارك الله. قلنا لهم جبنا 96 ما عطوها لينا. اللهم بارك تبارك الله. قلنا لها المباركي ها غندير حتى هاد هادي. اللهم بارك. ديال الفقراء. ديال الفقراء الله يبارك. السبت ديال الفقراء. ندورو واحد الدورة في السوق. سي احمد السلام عليكم. هذا جير في السنة المرض سداسي واش مرشوم؟ سوبير ديال الجمعية. شحال الثمن؟ 150. 7500 درهم. شحال اخي احمد؟ 150. اللهم بارك. مولا قال شحال شاري؟ 300000. رئيس سوبير. انا السي مصطفى والله ما نبيعوا ب 10 ساعات. انا ما باقي ها انت كتسمي راه عاطينا 10000، حنايا راه فيه 4. اللهم بارك تبارك الله. 7500 درهم راه مرشوم سوبير. سوبير فهمتي ورخيص فهمت. والله الا مولا شاري ب 300000 جايب لي ميكو ما بدلوا لي الطبيب على حساب الناس. على حساب الدم. قال لي انا خرج على حساب الدم. شاري ب 300000 راك شي سوبير الصبا. انت اخويا مصطفى زيد قرب له. لا رئيس نجم رئيس. طالع عندك تم. اللهم بارك تبارك الله. والحوليه انت شوف باش تعرف. داسي. هاي جاي شتي. اللهم بارك تبارك الله. الله يسر خو احمد. تحياتي خو احمد. انا السي مصطفى الصدر ديال الحولي يشوفوا حولي راه مليح والحب ممنوع. الله يبارك. ديال بريلا. اللهم بارك. انت باش عارف بك انا السعر. شوف بريقه قدام. لا ديال السرح تبارك الله. مولانا الله لك مسكين قطعك راه الضيق. كاين الضيق شوية في السوق. غنديروا هذا ال live صعوبة شوية باش الاخوان يشاركوا معنا السوق اليوم. الله يسر خو احمد. الله يسر خو احمد. تحياتي. قولنا ال numéro 06 70 41 69 19. الله يحفظكم. تحية للبطوط. الله يحفظك خويا هشام. الله يجيب لي شي مرضي الوالدين. انا اقصى الرام ديال الفلوس نص ناقص. هذاك الدري الشجرة محمد بخير. شحال هاد الخير تبارك الله؟ 160. 8000 درهم. 8000 درهم الخوت هذا. ناظر أربعة خوتة. هذا السي عبد السلام؟ هذاك 96. 4800 درهم هذا 96. الله يبارك. الله يسر السي عبد السلام. أمن الرحالي بخير دير ما الصح. هذا شحال هاد الخير تبارك الله؟ المشرى ولا اللي عطاهم؟ المشرى شحال ديالو؟ ديتو 100 من عند السي موسى. المشرى 5000 درهم. 5000 درهم المشرى. اثنين. اللهم بارك. 5000 درهم الخوت. الله يبارك. بارطاجيو ال live الخوت. قلنا 120 لا جاب الله. اي الله يسر لك خويا الرحالي. هذا تا هو شحال؟ هذا ديتو 91. 91 4550 درهم. 91 سنة الحليب هذا. سنة الحليب ودير النميره كلشي خدم. مرحبا قولنا النميره. 06 18 51 51 69 69 37. 37. والله راه كان في السوق مليح حق. والثمن جابتو الوقت. الله يسر الامور. يا ربي امين. تحياتي. 8 هادو راه 88 الخوت. هادو المشرة 4400 درهم. 88000 ريال. بارك الله. وشوف والحكومة راه خاصها دير شي حل، راه الدرويش راه واعر عليا الثمن هذا. الدرويش راه يتمحن هذا العام هذا. الدرويش هذا العام مسكين. والله الدرويش شنو هي، شنو نقول لك، راه العفو الله. صاحبي راه اللي مولف يعيد بالثمن راه مولف يعيد، اللي عنده منين، ولا الدرويش اللي ما عندوش مسكين. واللي ما عندوش عنده الله. والدرويش واعر عليه العيد هذا العام. بزاف. كاين الله على كل شيء. كاين الله. وكل شيء يعيد. كل شيء يعيد ان شاء الله والله. اللي ما شرا القليل اللي كثير يشري القليل. هذاك الشيء اللي كاين. اللي ما شرا اللي ما كيتعلق كثير يشري القليل. كلها كيتمشى على جهد. وراه المليح بحقه. شوف وانت واحد ما يبقى. والمليح ان شاء الله يعيد. الله يجيب على السلامة. خير راه موجود الحمد لله. هو الثمن راه كاين. الثمن كاين والخير كاين وكلهم مع من تلاقى. هذاك الشيء اللي كاين. هادو دابا مشريين مع الكساب 88. 88 4400 درهم هادو مع الكساب الخوت. 88000 ريال. واحد عطاونا 100. ياسين خويا تحياتي. محمد والله يسر لك عمي الرحالي. لا زينين لا زوينين، ما كاين لا حبوب لا والو، ما كاينش الحبوب. باري هادي. الله يسر لك عمي الرحالي. تحياتي. مرحبا. سي احمد داير بخير، تحياتي، صباح مبروك، دايما الصحة، الله يحفظك. هذا شحال هذا الكبش؟ هذا سيدي ب 46 درهم. 46 2300 درهم هذا. 46 2300 درهم. الله يسر الرحال. السي احمد الله يحفظك، بارك الله فيك. هذا المرضي شحال هذا؟ هو المرضي 8600. هذا 8600 الخوت، 4030 درهم. غشا ياك تنقولوا حنا غشا. اللهم بارك. نقولوا شيكر. اي شيكر. اللهم بارك تبارك. شي حاجة ما عرفتيهاش انا. لا راه الناس اللي تيتفرجوا فينا كاين ما عارفينش تنفسروا لهم. الله يحفظك. تيقول لي قمري كلها وشي. اي الله يرحم والدين، الله يحفظك. هذاك الشيء اللي كاين. الله يسر الامور. تحياتي خويا، الله يحفظكم. خويا المرضي كي داير؟ غبرتي خويا بخير هاني، الله يحفظك. عبد الرزاق تحياتي. هذا الخير شحال خويا؟ المشرى خويا ولا؟ المشرى شحال هاد المشمش؟ دينا ب 94. المشرى 94. مولا هذيك 94. مولا هذيك السيمانة كان مدين 100000. مولا هذيك السيمانة داه 100. قال لك ولدو خرج لي contrat جابو هاد السيمانة، جابو اليوم. ولدو خرج لي contrat جابو باعوا لك بشحال؟ 94. 94. خلى 300 درهم. ويمشي هاد الدري الله يسهل عليه. الله يسهل عليه كاع خير لي كاع مليح. كما سمعتوا قال لكم السي عبد الرزاق اودي شرا واحد كساب ديك السيمانة 5000 درهم وشابوا اليوم باعوا ب 94. 4700 درهم باش دا عبد الرزاق. خويا عبد الرزاق الله يسر. تحياتي خويا. الله يحفظك السي عبد الفتاح. هادو المرضي شحال؟ السي مصطفى كي داير؟ شحال هاد الخير؟ هاني مهني. الله يحفظك الله يبارك فيك. جميلة تربخت. باقا ناقص البوطه. بناقص البوطه. ها؟ ناقص دايرة فوق المسمر. تشحر والله عام تشوقط. شحال هاد الخير تبارك الله. مصطفى 61 و500. 61 و500. 61 و500 3075 درهم الخوت المشرى هذا. 61 و500. 61 و500 ريال. اللهم بارك. سوق عامر الخوت. الله يبغى. نجي نشوف لكم الخروف الخوت. بارطاجيو ال live باش يطلع. دايرة ما عرفتي صح 15 عباد الله اللي دايرة. هذه اسبانيون ياك، اسبانيا هذه. شحال الثمن المرضي هذه؟ ثلاثة هما اسبانيون هذا. شو رحمة الخروفة. بارطاجيو ال live الخوت باش يطلع ال live. شو رحمة الخروفة. اللهم بارك والله يسر والله يجيب الصحة والسلامة. مرضي تحياتي. شحال؟ 65 اخويا. 65 الوحدة. 3250 درهم. مصطفى ما كاين مليح ما تسولي عندي. الله يحفظك خويا، تحياتي، الله يعزك. غادي عمي شحال؟ هذه اللي عطاوني 50 وليدي. 50 2500 درهم. 2500 درهم. دينار 48 عطاونا فيها 100 درهم. المشرة 48 عمي. اي ولا كذبنا عليك الله ناكلهم بالصحة والسلامة. بالصحة والسلامة. يلا اخو 2400 درهم المشرة الخوت. المشرة وراه عاطينا 100 درهم. الله يعطيك الصحة عمي. وراه الدرية بغا قميجة وامها باغا تريكو. ياك. الله يسخر لك عمي. الله يحفظك. مرضي شحال هاد الخير؟ شحال تباعت؟ 43. هذه تباعت 43 الخوت 2150 درهم. خروفها بدريه مليحة تبارك الله. اللهم بارك تبارك الله. ورزق الله يسهل عليك. جاني غلا اليوم نقول لك الصراحة، السلعة موجودة ولكن كاين الغلا. هذه 43 باش مشات ياك؟ هي راه مليحة هذه مقرقعه الله يبارك. لا مليحة تبارك الله. 2150 درهم باش مشات هذه 43000 ريال. اللهم بارك تبارك الله. دريس تحياتي خويا عبد الرحيم. بارطاجوا الله يبارك خوت. نعم مرحبا ومروان. بلاتي يا زريقه، بلاتي ندوزها. مرضي وتحية لولاد الشرقي. السلام عليكم. والتحيه خليل باك الشرقاوي. شحال عبد الرزاق الثمن؟ 50. الثمن شحال؟ شحال؟ كملنا 50. زيد هاد العالي. بعتي مبارك. ولد عمي طلع لي ولد عمي. هو كيستاهل طلع لي ولد عمي. خليل باك هاي جيدة هادي علاش خليتي هادي عالية؟ شحال الثمن عبد الرزاق؟ 50. الله يسخر ليه. 2500 درهم باش تباعت. 50000 ريال. الثمن راه ماشي بزاف، راه خيالي والله يصاوب، راه جابتو الوقت الثمن. مادام هادو شحال ولد عمي؟ 41. بارك الله، اللهم بارك. 2050 درهم. هادي ولد عمي شحال؟ شحال؟ هادو ديتهم ب 73. بجوجات. اي الله يحفظك. بارك الله. 73 بجوجات. ايوا هذيك الاخرى ياك. الله يحفظك خويا. الله يحفظك، مرحبا بخويا. دير المرضي بخير. هذه شحال؟ نية. هذه شحال؟ هذيك المشرب 150. 150. لا ما يكذبش. شحال؟ 4000. 58. 58 2900 درهم هذه الخوت نية. اللهم بارك. وهذه حتى هي شحال؟ فيها حبيبه، ها هي هنا فيها حبوبه. هذه فيها حبوبه مشريه ب 56 2800 درهم المشرى. هذه ديال قزار درك ياك؟ ديال قزار. حتى العجال ديالها. هيا الله يحفظك، الله يسر ليك. تحياتي. هادو 2300 درهم 46. هذه المرضي شحال؟ 43 2150 درهم الخوت 43. مرحبا بك، مرحبا المرضي. هذه شحال الصغيور؟ مصطفى المشرى. المشرى 33 رزق الله. المشرى 33 33 المشرى هذه الخوت. رزق الله. اللهم بارك. بركة ما قنعتنا. 1650 درهم المشرى. الله يسلم مصطفى المقوم. الله يحفظك، تحياتي. الله يشكرك خويا، الله يعزك. شحال يا عمي؟ الصغيرة شحال؟ 28 1400 درهم. مليحة ترى، خير الله ثمن الخوت، راه ثمن الخيال العلمي. الله يصاوب، الله يدير التو ديال الخير. هاد الصغيورات شحال بنات المدرسة؟ شحال ابن عمي؟ شحال؟ 25 1250 درهم 25. هذا ال maximum الاخر ديال الخروفه الصغيرة ياك؟ هذا هو ال maximum الاخر، maximum الاخر اللي باغي خروفه البدريه 25، هادو 1250 درهم، 1250 درهم. خدام ليك. الله يسر الامور. نبيل خويا، تحياتي خويا نبيل، الله يسر، الله يسهل على الجميع. شحال المرضي؟ شحال الثمن؟ نعم 45 2250 درهم 45. ها؟ هي الله يسخر. الله يحفظك خويا المرضي، الله يعزك، بارك الله فيك خويا كمال، تحياتي خويا، الله يحفظك خويا كمال، بارك الله فيك. مرحبا بكم، الله يحفظكم، الله يحفظكم. هذا قال لك شحال المرضي؟ والمرضي شحال طاو؟ 60 3000 درهم، 60000 ريال خروفه هذه. الرجل رحبة الحولي السردي. شحال مرشدة ثلاثة؟ خويا مصطفى عطينا 100. 5000 درهم. 5000 درهم ولاتها بحال السلام عليكم. ها؟ السلام عليكم. ها؟ ولا يبرا صغيرة ديال 80 70 صغيرة. لا اله الا الله، مبارك. 5000 درهم الخوت هادو. بارك الله، الله يدير التو ديال الخير للدرويش. تحية لك خويا سعيد ديما عسكر. هذا المليح مصطفى ما كاين لا حبوب. 5000 درهم معطيه فيهم اخويا مرشد، 5000 درهم الواحد. عطا لنا الحريبيه كاع. ها؟ عطا لنا الحريبيه. ندورو يا سرح. لا سرح. اسرح، الله يبارك، تبارك الله. فتاح الحمداني، الله يحفظك خويا شكيب، خويا السوق غالي، الله يدير الخير. سعيد محمد الكويس، تحياتي ليك. الله يسر خويا مرشد، حياك الله اخويا. هاد السمان شحال هادو عبد الجليل؟ عبد الجليل هاك شحال يا محمد ديولك؟ هذا ياسين شحال خويا؟ خويا مصطفى تنطلبوا 160 اخويا مصطفى، مشري ب 134 وعطينا 8000. 134 المشرى، 134 الخوت. هذا اجي للسنة ياسين زازي داسي 134 المشرى ديالو 6700 درهم. عطينا فيه 400 درهم مصطفى، عطية فيه 400 درهم ديال الرباح. اللهم بارك، حاولي مليح تبارك الله، الله يبارك. حولي مليح، اللهم بارك تبارك الله. سداسي الله يسر خويا ياسين، تحياتي خويا احمد، الله يعاونك اخويا احمد. شحال هذا السي احمد؟ شحال السي محمد؟ شحال السي محمد هذا الربع؟ هذاك الربع سيدي ملاح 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 ملاح. 3 سنين الحليب واحد كاسر. شحال المشرى محمد؟ المشرى ديالهم والله ما نكذب عليك 52 بحال ها؟ بحال 112 و500، 112 و500. مولا كنعطيهم 120، 112500 الخوت، 5625 درهم الواحد. قاعد هذاك المرضي الله يرحم الوالدين. لا لا كامل، الله يبارك تبارك الله. 5625 درهم، 112000 الواحد، هما اربعة، 112500 الواحد. شوف انت سنان الحليب، اللهم بارك تبارك الله. اربعة، الله يبارك. الله تديهم هذا الحاج صافي. الله يحفظك خويا سعيد، الله يسلم عليك الخير. واخا محمد رجع عندك دابا. الله يسر الامور. تحياتي الخوت وحياكم الله، الى لايف قادم ان شاء الله. السلام عليكم.